ئێرە بەغدایە، پایتەختی سیاسی عێراق، لەگەڵ زیادبوونی ڕێژەی دانیشتووانەکەی بۆ نزیکەی 10 ملیۆن کەس، ڕووبەڕووی گرفتی زیادبوونی ڕێژەی هەژاری و بێکاری لەنێو خێزان و گەنجان بۆتەوە. بەغدا پایتەختی وڵاتێکە کە لە ڕووی زۆری سامانەکانییەوە لە پلەی نۆیەمی جیهاندایە، بەهای سامانی خاوی لە 15 ترلیۆن دۆلار تێپەڕ دەکات. بەشێکی زۆر لە دانیشتوانەکەی بەغدا ماندووبوون و شەکەتی و هەژاری بە ڕوخساریانەوە بە ڕوونی دیارە. بەرزبوونەوەی ڕێژەی بێکاری لە نێو عێراق بە تایبەتیش لە بەغدا کە سەرچاوەی کاریشە، بەشێک لەو گەنجانە پەنایان بۆ ئاژەڵ و ئەسپ و گوێدرێژەکان بردووە لەوەی کە بژێوی ژیانی ڕۆژانەیان دابین بکەن. ڕێژەی بێکاری لە پارێزگایەک بۆ پارێزگایەکی دیکەی عێراق جیاوازی هەیە، بەڵام ئەم گەنجە 8 ساعت تشتغل هنا؟ 10 ساعات. 10 ساعت. ئەو گەنجە دەڵێ من ڕۆژانە 10 سەعات لەم شوێنە بار دەگوازمەوە، بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا دەتوانم لە ڕێگەی ئەم ئاژەڵەوە داهاتێکم دەست بکەوێت. ئێرە پایتەختی عێراقە، بەغدایە. پاش ئەو هەموو دەوڵەمەندەی کە لەم وڵاتەدا بە یەکێک لە وڵاتە دەوڵەمەندەکانی ناوچەکە ژمار دەکرێ، بەڵام وەک دەبینن خەڵکانێکی زۆر پەنا دەبەنە بەر ئاژەڵ بۆ گواستنەوەی کەلوپەلەکانیان و لە هەمان کاتیشدا گرفتێک دروست دەکەن لە هاتوچۆی ناوشاردا. عێراق تەنیا لە ساڵی 2023 لە کەرتی نەوت 153 ملیار دۆلار داهاتی هەبووە. زۆری پشتبەستن بە سامانی نەوت وەک سەرچاوەی داهات وایکردووە ژێرخانەکەی لاواز و ناسەقامگیر بێت. بەغدای پایتەخت کە زۆرترین داهاتی بۆ تەرخان کراوە، بەدەست نەبوونی ژێرخانی و خزمەتگوزارییە سەرەتاییەکانیەوە دەناڵێنێت. أنا عراقي أبا عن جد، لا راتب لا شيء، كل شيء ما ما عندك كل شيء ما أبيع بالتقاطعات. تعال حجي صعدوا بالشرطة ليش؟ اي هاي مو انت مو عراقي. روح للشمال، والله شمال على راسي. ليش؟ لأن يحسون بالبشر. يعني إقليم كردستان تقول؟ نعم، خوش واديم طيبين. يعني بإقليم اكو نظام، اكو قوانين. نظام، خوش نظام. هنا بغداد اكو نظام، بس شنو؟ علن المنصير هذا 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 المنصير. انت تريد تشارك بالانتخابات، تصوت كل مرة؟ يا انتخابات؟ انتخابات مجلس النواب. وانا ايش حطوني؟ ذاك هو راتب وزارة المحاربين، وانا الخير وطلع لي اياه ويقول لي هذا خطيه راتبك، يلا. وانا منتخبنا رعاية ما عندي، صار سنة وشهرين. ها رعاية، شنو الرعاية؟ تقبل بالرعاية؟ ايش قد يكفل؟ 170؟ انت تعطيهم. هسه انت شلون تشوف المستقبل البلاد؟ والله مستقبل اباع لله، ما باع البشر. لا الحمد لله، انا تار الحمد لله. انا قلت هاي اذاعة خيره، بلكي الله يوصلون صوتي للحكومة. احنا نبيع بالشارع، ياخذونا على الموديش. ليش؟ شو مسوين؟ شو مسوين؟ احنا نبيع، ما عندنا غير. يعني ما يخلون تشتغل؟ ما يخلون، ما يخلون. هاي اجيبها من اربيل، من سليمانيه، بالات واشتغل بيها. ليش ما يخلون؟ ما يخلون. على المود شنو يعني؟ متسولين، احنا ما متسولين. المتسول هذا يمد ايده، هذا يبيع. ان شاء الله يكون خير ان شاء الله، ان شاء الله. عندك يعني امل؟ والله ان شاء الله الامل عند الله، مو عندي، عند الله. وندعي بلكي الله يغير الحال. والله كان انتم على راسي. يا اهلا وسهلا. والله كل الشعب العراقي على راسي، خصية اربيل، كردستان. الله. تحب الاكراد؟ حبابين، صاحب ومصاحب. ئەو خەڵکە کوو لێرە دەژی؟ خێزان، منداڵ، لەناو ئەو هەموو گوفەگە، لەناو هەموو زبڵ و خاشاکە، بەڕاستی کارەسات. گەندەڵی یەکێکە لە بەربەستە سەرەکییەکانی بەردەم گەشەسەندنی ئابووری و کاریگەری خراپی لەسەر ژیانی خەڵک و لەسەر حکوومەت و پڕۆژە ئابوورییەکانی دروست کردووە. گەندەڵی کە بۆتە نەخۆشیەکی بێچارەی عێراق، وایکردووە ئەم خێزانە و هەزاران خێزانی دیکەش کە لە بەغدا دەژین ڕووبەڕووی هەژارییەکی کەموێنە بکاتەوە. كم اولاد موجودين؟ عندها اربعه، اثنين ولد واثنين بنات، وجناس اصلا ما عندهم. سويت المعامله مالتهم، مال الجنس مالتهم سويتها، ومن 2019 لحد الان الجناس بعدها ما طالعه. يعني شو بدي اقول لك، الحال اسوء، يعني يوم عن يوم اسوء. هذا المطبخ بابا، هذا المطبخ شوفه. هذا مطبخ. هذا المطبخ. ئەمە ژووری چێشخانەکەیەتی. حەز دەکەم بەیەکەوە بچینە ژوورەوە بزانین ژووری چێشخانەکەی چۆنە. لێرە هەر لە دەرەوە جورت مشک بە کەیف خۆی دەتوانێت هاتوچۆ بکات. چوار منداڵی هێتیمی هەیە، خوشکێک لەسەر چوار منداڵ، دوو کوڕ و دوو کچ. تەمەشای ناوەوەی ئەم مەتبەخە بکەن. بەڕاستی جێگای ژیان نییە. یعنی وڵاتێک وەکو عێراق کە یەکێکە لە وڵاتانەی کە دەوڵەمەندە و یەکێکە لە وڵاتانی دنیا لە ڕووی دەوڵەمەندیەوە، بەڵام هاوڵاتیەکانی بەم شێوەیە بژین، بەداخەوە. چیرۆکێکی خەمناکە. لە عێراق 11 ملیۆن هەژار هەیە، 3 ملیۆنیان موچە وەردەگرێت، ئەوەی باقی دیکە کە 8 ملیۆن دەکات وەکو ئەم خاتوونە لەگەڵ چوار منداڵی هەژار ژیانێکی کولەمەرگی دەژیت، ژیانێک کە وەکو خۆی گوتەنی نازانم ئایندەم چۆنە لەم وڵاتە پڕ نەوتە. بەپێی ئاماری حکوومەت، 11 ملیۆن کەس لە ژێر هێڵی هەژاریدایە و پێویستیان بە هاوکاری هەنووکەی مرۆیی حکوومەتە. هاوشێوەی ژیانی دایکی عەلی و خێزانەکەی، بە هەزاران خێزانی دیکە لە بەغدا ژیانێکی پڕ لە سەختی بەڕێ دەکەن. ماكو كهرباء، ماكو ماي، ماكو يعني حتى الماي اللي تريد تشوفه، يعني شو اقول كله صافي. اي شو نسوي؟ شو نسوي؟ هاي الدنيا، ومن اللي يلتفت عنك؟ كل من ملتهي بنفسه، من اللي هاي حالة العراقي. کێشەی نەبوونی ئاوی خواردنەوە و کەم ئاوی و کێشەی نەبوونی خزمەتگوزاری ئەم خێزانەی ماندوو کردووە. بالحياة والله كل شيء ماكو، لا اكو معيشة، لا اكو انه دعم، لا يعني حتى تشوفه بعينك انت. هنا عايشين على هاي الانقاض، تشوفه عليها هاي عايشين، كل شيء ما عندنا. عند ذول ايتام اربعة، ولد اثنين، اي ولد اثنين وبنات اثنين، لحد الان ما عندهم جنازة. سويت معاملتهم، ويعني كل ما اريد اروح للمعيشة تطلع اخطاء بيها. يعني ما هم عراقيين؟ عراقيين إيه. ليش ما عندهم جنسية؟ ما عندهم. ايش يعني شو اسوي؟ ما عندهم المادة، ماكو، ما تساعد. يروحون على المدرسة؟ لا ماكو، وين اكو واحد عنده ما عنده جنسية ويروح للمدرسة؟ ماكو. عندكم الراتب؟ لا ماكو، جناسة ماكو، يعني شلون الراتب منين يجي؟ منظمة خيرية، حكومة، اكو دعم لكم؟ لا ماكو، تجي بس ما تنفذ، ما تنفذ اي شيء تنفذ، ما ينفذون لهم يعني مثلا. بس هيك يحجون حكي وامشي. دخلكم اليوم ايش قد؟ شلون تعيشون؟ يعني انا اقول لك اللي حصله، اكو عندنا، اكو يوم عندنا يوم ما عندنا. إيه، يعني هات تشوف انت هذا، اكو واحد يسكن بيها؟ قطعة ارض ماكو، ما نملك، واحنا عراقيين. ما حد سأل عليكم؟ لا، ماكو، ما حد يسأل. نواب، مجلس النواب؟ لا لا، وين؟ كل من ملتهي بنفسه، وين؟ الاطفال ده يشتغلون لو ما يشتغلون؟ اي عين هاي جهال، ايش تشتغل؟ شو يجيب لك هو جهال؟ شو يعني شو يشتغل؟ انت تشوفه بعينك انت. اكو شيء؟ هاي الانقاض الناس عايشه عليه. ماكو غيره. صار لك كم سنة هيك دا تعيشين؟ يعني من 2003 لحد الان. اكو واحد عنده يعني يقعد بهالمكان هذا؟ بس غير جايبتنا يعني القومية. بس شنو ذنبكم انتم تعيشون هيك؟ ذنبكم شنو انتم؟ شو نسوي؟ وين نروح؟ جاوبنا، وين تمشي؟ وين تقعد؟ يعني وين تقعد؟ وين تروح؟ وين تمشي؟ غصبا ما عليك، مجبور تقعد بهذا المكان. تروح تقعد ايجار، منين يجيب؟ الايجار ما يريد ايجارة؟ منداڵەکانی ئەم گەڕەکە لە بەغدا لە شوێنی یاریگای منداڵان و قوتابخانە لەسەر زبڵخانە و پاشماوەکان ژیان دەبەنە سەر. يعني نتمنى نصير مثل حالنا حال الناس، قعدتنا، اكلتنا، شربتنا زينة، اكلتنا زينة، قعدتنا زينة. يا قوت يا تاكل لك لقمة. يعني عائلتين برقبتي، عائلتين برقبتي، ايش اسوي؟ والحمد لله، الحمد لله والشكر. لە بەغدام، لە پایتەختی عێراق کە ساڵانە دەیان ملیار دۆلار داهاتی هەیە، کەچی لە بەغدا لە بەشێک لە گەڕەکەکانی ئاوی خواردنەوە نییە. هەر بۆیە بەشێک لە خێزانەکان وەک ئەم خێزانە ئاوی پیس بەکاردەهێنن بۆ دابینکردنی پێداویستیەکانی ڕۆژانەیە. هەژاری لە نێو خێزانەکان، ڕێژەی نەخوێندەواری بە شێوەیەکی سەرسوڕهێنەر لە بەغدا و پارێزگاکانی دیکەی عێراق بەرزکردۆتەوە. بەپێی ڕاپۆرتێکی ئەم دوایی حکوومەت، 25%ی دانیشتوانی عێراق نەخوێندەوارن. هذا مي جاري. جاري. ما يجري، لا ما يوقف يصير وسخ، بس هو يجري نظيف. بس ماي البيوت ينزل على هذا الماء. هو نفسه من هذا، بس يدخلونه تصفية هاي. يدخلون التصفية. إيه. متأكد هو نظيف؟ والله نظيف. نظيف. مسبحة اكو بالقاعة سباحة موجود؟ إيه، اكو موجودة هواي. ليش ما تروحون هناك؟ الشط احلى. الشط احلى. احلى. ايش تشتغلون انتم؟ انا اشتغل صبغ مال بيوت. صبغ مال بيوت. إيه. وانت؟ انا سايق مخدة. سايق مخدة. كملتم الدراسة لو ما كملتم؟ ثلاثتنا قطعناها راحت. ثلاثتكم قطعتوا المدرسة. إيه. يا صف؟ أنا أول متوسط. أول متوسط، وأنت؟ أنا رابع وبطلت. رابع ابتدائي. إيه. وأنت؟ خامس. خامس. هسه جاني لا تعال. ضايع، هاي غرقت. ئەمانە سێ هەرزەکاری گەنجن، هەر لە قۆناغی سەتایی و بەشێکیان لە ناوەندی خوێندنیان بەجێ هێشتووە. لەم ئاوە پیسەی دیجلا کە بۆ تەندروستی و خواردنەوە بەکار نەهێت مەلەوانی دەکەن، دەڵێت هەر چۆنێک بێت ئێمە بژێوی ژیانمان دابین دەکەن، هەر یەکێک بە شێوەیەک لە شێوەکان، بەڵام ژیان ئەوەندە زەحمەتە وای کردووە دەستبەرداری خوێندنمان بهێن و لە شەقام و کوچە و کۆڵانەکانی بەغدا داهاتێک بۆ خۆمان و خێزانەکەمان دابین بکەین. عدد الفقراء حقيقة ما زلنا نعتمد المؤشرات السابقة التي أظهرها مسح 2018، التي تشير إلى أن معدلات الفقر في العراق تلامس أو تتجاوز 20% بحوالي 21.5% على مستوى المحافظات. مسوح سابقة أجريناها، الآن نحن على وشك أن ننتهي من المسح الاقتصادي والاجتماعي للأسرة في العراق الذي استمر لمدة سنة كاملة، بدأنا به في تموز من العام الماضي 2023 وانتهى في نهاية تموز الماضي من هذه السنة 2024. الآن نحن في مرحلة تحليل البيانات، استخراج وتحليل البيانات. هناك توقعات، هناك إشارات إلى أنه هناك تراجع في معدلات الفقر التي كانت مسجلة في وقت سابق. كم نسبة التراجع حقيقة ليست لدي الآن أرقام، ولكن يتراجع، وأعتقد ستكون دون 20%. العراق حقيقة دائما نقرأ ونسمع ونشاهد أنه العراق بلد غني. هو ليس العراق ليس غنيا، إنما هو يدخل في قائمة الدول متوسطة الغنى، يعني ليست مرتفعة إنما متوسطة الغنى. وبالتالي هذه الحالة المتوسطية إذا ما وضعناها أمام الظروف والتحديات اللي مر بها العراق بالتأكيد لن تكون كافية لكي توفر كل متطلبات الحياة حتى نقلل مستويات الفقر. هذه نقطة أولى. نقطة ثانية، لا يوجد بلد في العالم مهما كان اقتصاده قويا، مهما كانت ظروفه الأمنية والسياسية مستقرة، ليس فيه فقرا. كل بلاد العالم حتى تلك البلدان الغنية، ولكن هناك تباين في النسب. يعني عندما تقارن مثلا نسبة فقر 1% أو 2% مع نسبة فقر تصل إلى 10%، بالتأكيد هناك فارق واضح وكبير. ولكن بالمجمل يعني نحن إذا أخذنا بنظر الاعتبار الفقر المدقع اللي هم أولئك الناس المهددون بأمنهم الغذائي أو مهددون ببقائهم على قيد الحياة، فهذه تكاد تكون معدومة في العراق. يعني هذا الأسباب معروفة. الأسباب طبعا أكيد هي ليست خافية على أحد. احنا نتحدث عن أسباب الأمنية اللي ضربت العراق في عام 2014 وما تلاه. هذه خلقت حقيقة بيئة مثالية للفقر، دعني أسميها هكذا، مثالية للفقر. عندما نتحدث عن 5 ملايين نازح يعني فقدوا بيوتهم وفقدوا معيشتهم وفقدوا كل شيء وأصبحوا مشردون في الفلوات، أكيد هنا سترتفع نسبة الفقر. بلحاظ أنه نسبة الفقر انخفضت في العراق، يعني في 2013 انخفضت إلى تقريبا 14%. يعني بالتأكيد احنا الآن وفقا لمؤشرات وزارة العمل والشؤون الاجتماعية على اعتبارها هي الجهة القطاعية المعنية بهذا الملف، فاحنا اليوم نتحدث عن حوالي 7 ملايين عراقي يحصلون على المساعدة ضمن شبكة الحماية الاجتماعية، وهؤلاء 7 ملايين أيضا مشمولون بملف البطاقة التموينية، يعني السلة الغذائية أيضا يحصلون عليها بشكل جيد ومستمر من قبل توفرها الحكومة. بالتالي هو الآن يعني إذا أخذنا من الاعتبار نسبة 20% كنسبة فقر، فأكيد يعني هنا 7 ملايين تقريبا تكاد تقترب من السقف لعدد الفقراء. هذا طبعا، وأقول مع ذلك ما زلنا ننتظر نتائج المسح الاقتصادي والاجتماعي الذي سيعطينا مؤشرات جديدة حول كم هي نسبة الفقر الحالية في العراق. بەشێکی بەرچاو لە دانیشتوانی بەغدا و هاوڵاتیانی عێراق کە بە نەهامەتی و هەژاری ژیان دەبەنە سەر، بۆ ئایندە تروسکاییەک لە ڕۆناکی نابینن، بێهیوان لە هاتنەکایی چاکسازی و چەسپاندنی دادپەروەری لە دابەشکردنی سامانی وڵاتەکەیان. بێهیوان ئەم وڵاتە لە ماوەیەکی نزیکدا سەقامگیری ئابووری و سیاسی بۆ بگەڕێتەوە.